اللهم إني أسألك في يوم الجمعة الفضيل زيادة في الدين وبركة في العمر وصحة في الجسم وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمانا من العذاب. أسأل الله العظيم أن يحصنك بالقرآن ويبعد عنك الشيطان وييسر لك من الأعمال ما يقربك إليه وأن يصب عليك من نفحات الإيمان وعافية الأبدان ورضا الرحمن ويجعل لقيانا في أعالي الجنان. اللهم أذق قلوب أحبتي برد عفوك وحلاوة حبك وافتح مسامع قلوبهم لذكرك وخشيتك واغفر لهم بكرمك وأدخلني معهم برحمتك.